فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنها وأصلحا إن الله كان توابا رحيما. यहां पर भी आपने रा को खींच दिया, राहिमा नहीं, रहीमा। إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون للذين على الله للذين من قريب فأولئك يتوب الله عليهم. وكان الله عليما حكيما. وليست التوبة للذين يعملون السيئات سيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار. أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما. يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها कर नहीं कर करहा। दोबारा पढ़िएगा, वला ताउदुलूहुन्न लितज़हबू बिबअदि मा आतैतुमूहुन्न इल्ला अन यअतीन बिफाहिशतिन मुबय्यिना।
مبينة وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا فيها नहीं فيه خيرا كثيرا